Salam alaikum, إذا نبداو درس جديد في l'électricité, c'est le comportement global d'un circuit électrique. Alors بالنسبة لهذا الدرس راه طويل شوية، داكشي علاش غادي نقسموه لدو بارتي. لا بارتي الأولى غادي نشوفو فيها كيفاش كتوزع هاد لينيرجي au niveau d'un récepteur et au niveau d'un générateur. وفي لا بارتي الثانية غادي نتعرفو كيفاش نحسبو le rendement global d'un circuit simple بعد ما نكونو ذكرنا بلا loi de Pouillet. تعرفوا على les facteurs influençant sur l'énergie fournie par un générateur، يعني الانرجي اللي كيعطينا لو جينيراتور شكون هما العوامل اللي كيأثروا عليها. واخر حاجه غادي نشوفوا لي ليميت دو فونكسيونمون دان كوندكتور اوميك. نبداو باول حاجه سي لا ديستريبيسيون دو لينيرجي au niveau d'un récepteur. alors فاش كنهضروا على ان récepteur قلنا سي ان ديبول كي reçoit l'énergie électrique، هو كيستقبل الانرجي الكتريك وكيحولها لنوع اخر ديال الانرجي. Alors دابا إلا بغينا نحسبوا la tension entre les bornes d'un récepteur اللي دايز فيه واحد لو courant électrique d'intensité I. alors شنو كنكتبوا UAB est égal E' plus R' fois I. alors عرفنا I هي l'intensité de courant اللي دايزه في هاد le récepteur. alors شنو كنقصدوا بهاد E' و R'؟ alors E' كنسميوها la force contre-électromotrice du récepteur. والunité ديالها هي الفولت، يعني سي اون طونسيون، يعني الunité ديالها هي الفولت. بالنسبه ل R' سي لا ريزيستانس انترن دو ريسبتور. الوغ بالنسبه لهاد لا لوا دوم بوغ ان ريسبتور، يعني هاد العلاقه اللي كتجمع لنا ما بين U و I راه في ترون كومون بينا مني كنجيبوها. يعني فاش كنرسموا لا كاركتيرستيك ديال هاد لو ريسبتور كنلقاو العلاقه اللي كتجمع ما بين لا طونسيون entre les bornes d'un récepteur ou l'intensité de courant qui circule dans le récepteur. Alors d'abord le bilan énergétique d'un récepteur. Alors تعرفنا في الدرس اللي فات كيفاش نحسبوا l'énergie électrique reçue par un récepteur. قلنا كنضربوا la tension entre les bornes ديال هاد le récepteur في l'intensité de courant اللي دايزه في هاد le récepteur في la durée، لان غير نذكروا énergie خصنا نذكروا la durée، يعني fois delta t. Alors, هاد l'énergie reçue par le récepteur كنرمز ليها ب WR. R يعني reçu par le récepteur. Alors دابا هاد UAP حنا عرفنا دابا l'expression ديالها هي E' plus R' fois I. alors غادي نعوضوها في هاد l'énergie. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا هي E' fois I fois delta T plus R' fois I fois I fois delta T اللي هي R' fois I au carré fois delta T. يعني هاد l'énergie reçue par le récepteur كنقسموها لدوز énergies. واحد l'énergie اللي كنسميها l'énergie utile و l'énergie thermique. alors هاد l'énergie utile يعني الطاقة النافعة. par exemple إلا خديت un moteur حنا شنو باغيين منه؟ باغيين منه الحركة ديالو، يعني l'énergie mécanique. alors هاد الطاقة اللي كيستقبلها هاد لو موتور راه كيحول واحد الجزء منها لهاد لينيرجي ميكانيك هي اللي كنسميها لينيرجي اوتيل، يعني اللي غادي تنفعنا علاش حنا خدمناه. واحد لا بارتي كتضيع سو فورم دينيرجي تيرميك كنسميوها لينيرجي تيرميك ديسيبي باغ افي جول، يعني كتضيع على شكل حراره لان حنا ما باغيينش هاد الحراره. ها هي لينيرجي اللي باغيين، داكشي علاش كنسميوها لينيرجي اوتيل. وبالتالي شنو كنكتبوا؟ لينيرجي reçue par un récepteur est égale l'énergie utile plus l'énergie thermique. alors اما كنرمزوا ليها ب WTH يعني l'énergie thermique، ولا كنرمزوا ليها ب WG يعني باغ افي جول. alors الا بغينا دابا نحسبوا l'énergie reçue، الا طلبوا منا في التمرين نحسبوا l'énergie reçue par un récepteur راه كنستعملوا UAB يعني la tension entre les bornes ديال هاد لو récepteur كنضربوها في I في delta T. ولا بغينا نحسبوا l'énergie utile alors هنا كنخدموا هاد لا فورس الكتروموتريس ديال هاد لو ريسبتور كنضربوها في اي في دلتا تي. اما بالنسبه للانرجي تيرميك ديسيبي باغ افي جول دون لو ريسبتور هي ار دائما غير تسمعوا باغ افي جول راه كتكون عندي هنايا لا ريزيستانس. alors هي ار فوا اي او كاري فوا دلتا تي. alors الا خفتو ما تعقلوش على هاد لي تيرم كاملين وكيفاش تحسبوهم، نتوما شنو اللي غادي تعقلوا عليه؟ دائما غتعقلوا على لينيرجي reçue دان ريسبتور، هي هذه راكم فايتلكم درتوها في الدرس اللي فات، وتعقل على UAB شنو كتساوي، يعني لا لوا دون بوغ ان ريسبتور
صافي وكتجي تعوض هنا وكتلقى واحد لو تيرم اللي ما فيهش ار بريم، هذا هو لينيرجي اوتيل، هذا اللي فيه لا ريزيستانس هو لينيرجي ديسيبي باغ افي جول. الوغ بالنسبه للريسبتور اون جينيرال كيستقبل واحد لينيرجي الكتريك، واحد الجزء منها كيحولها لينيرجي اوتيل نافعه، واحد الجزء كيحولها يعني كتضيع باغ افي جول. الوغ دابا تعرفنا على لي زينيرجي، الا بغينا نلقاو لي بويسونس يكفي اننا نقسمو على دلتا تي على لا دوري. باغ اكزومبل الا بغينا لا بويسونس reçue باغ ان ريسبتور غنقسمو هادي على دلتا تي، غادي تبقى لنا هي يو ا بي فوا اي. بغينا لا بويسونس اوتيل راه غادي نقسمو على دلتا تي، غادي تبقى لنا هي او بريم فوا اي. بغينا هاد لا بويسونس ديسيبي باغ افي جول غادي نقسموها على دلتا تي، غادي تبقى لنا لا بويسونس هي ار بريم فوا اي او كار. يعني ما كتبت لكمش بلي بويسونس، يعني يكفي انكم تقسموا على دلتا تي. ندوزو دابا لو روندومون دان ريسبتور. الو فاش كنهضروا على لو روندومون اون جينيرال راه هو المردود، يعني هاد لو ريسبتور كيستقبل واحد لينيرجي الكتريك، هاد لينيرجي الكتريك ماشي كامله كيحولها لينيرجي اوتيل اللي نافعنا حنايا، لا واحد الجزء منها كتضيع باغ افي جول. الوغ الا بغينا نعرفوا هاد لو روندومون ديالو غادي نقسموا لينيرجي اوتيل على لينيرجي reçue باغ لو ريسبتور. الا بغينا نخدموا لي بويسونس غادي نقسموا لا بويسونس اوتيل على لا بويسونس reçue باغ لو ريسبتور. بحال خدمنا بلي زينيرجي بحال خدمنا بلي بويسونس. الوغ بالنسبه لهاد لينيرجي اوتيل هي او بريم فوا اي فوا دلتا تي، كنعوضوها بالاكسبرسيون ديالها. بالنسبه للينيرجي reçue باغ لو ريسبتور هي يو ا بي فوا اي فوا دلتا تي. الوغ كنختزلو ب اي فوا دلتا تي، شنو كتبقى لنا هي او بريم ديفيزي باغ او ا بي. نقدو نزيدو هاد او ا بي شنو كتساوي هي او بريم بلس ار بريم فوا اي. الوغ كنعوضو كتولي كيولي هاد لو روندومون هو او بريم ديفيزي باغ او بريم بلس ار بريم فوا اي. الوغ ها هما عندي هاد لي دو ريلاسيون. الوغ نخدمو اللي بغينا ولا على حسب التمرين. يعني الا كنت ديجا حسبت لي زينيرجي غادي نقسم لينيرجي اوتيل على لينيرجي reçue باغ لو ريسبتور. كنت مازال ما حسبت هاد لي زينيرجي وعندي او بريم و ار بريم وي، الوغ غادي نستعمل هاد لا ريلاسيون هادي. الوغ بالنسبه لهاد لو روندومون اللي كنرمزو ليه بغو راه هو نومبر سون يونيتي، ما عندوش لونيتي. كان نعبروا عليه بالبورسونتاج، مثلا الا لقينا 0.05 الوغ كنضربوها في 100 باش تعطيني بورسونتاج. يعني مثلا كنقول 50% عند واحد لو روندومون دو 50% ولا دو 20%. الوغ غادي نشوفوه في لي زيكزارسيس. وهاد لو روندومون راه دائما كيكون انفيريور ا 1. لاحظتوا هنايا راه عندكم او بريم ديفيزي باغ او بريم بلس، يعني دائما هادي غادي تكون كبر من هاد البسط، وبالتالي هاد لو روندومون دائما راه خصكم تلقاوه انفيريور ا 1. وهاد لو روندومون كل ما كان كبير كل ما كان هاد لو ريسبتور يعني كيدير لو رول ديالو مزيان، يعني ما كيضيعش بزاف ديال هاد لينيرجي اللي كيستقبلها. الوغ ندوزو دابا ليكزارسيس دابليكاسيون. Un électrolyseur de force contre-électromotrice E' est égal 3 volts et de résistance interne R' est égal 8 ohms est parcouru par un courant d'intensité I égal 1 ampère. Alors 1, calculer la puissance reçue par l'électrolyseur. Alors il a pris la puissance reçue. Alors la puissance reçue par l'électrolyseur est égale U fois I. يعني la tension entre les bornes ديال هاد l'électrolyseur fois l'intensité de courant اللي دايزه في هاد l'électrolyseur. مي حنايا هاد U ما عندناش، ولكن كنعرفوا بان هاد l'électrolyseur c'est un récepteur، وبالتالي U شنو كتساوي هي E' plus R' fois I. عاد نضربو كلشي في I وكنحسبو دابا نديرو لابليكاسيون نيميريك. E' هي 3، R' هي 8، I c'est 1 fois 1 اللي غادي تعطينا 11 watts. يعني هذه هي la puissance reçue par l'électrolyseur. 2. Pendant une heure de fonctionnement de l'électrolyseur, calculez l'énergie reçue par l'électrolyseur. Alors il a بغينا نحسبوا l'énergie reçue par l'électrolyseur هي U fois I fois delta T.
الوغ بلا ما نعاودو عاوتاني نحسبو شحال هي هاد او، وحنا كنعرفو بان لينيرجي غوسو هي لا بويسونس غوسو فوا دلتا تي، وحنا ديجا حسبنا لا بويسونس غوسو. الوغ غير نضربو هاد لا بويسونس في لا ديوغي. الوغ لا ديوغي هي 1 اور، مي الا حسبنا لا ديوغي بلور راه هاد لا بويسونس غادي، هاد لينيرجي غادي تكون بالواتور. الوغ الا بغيناها بالجول يعني بلونيتي في لو سيستيم انترناسيونال راه خصنا هاد دلتا تي نستعملوها بسكوند، ولا هاد الواتور الا بغينا نحولوه للجول غادي نضربوه في 3600 وكنلقاو شحال لينيرجي غوسو بالجول. نقد هادي نكتبها بالكيلو جول، هي 39,6 كيلو جول. Alors, belle énergie utile convertie en énergie chimique dans l'électrolyseur. Alors, هنا طلبوا منا l'énergie utile، يعني اللي حولها هاد الالكتروليزور بطبيعة الحال لواحد l'énergie chimique. Alors, بالنسبة l'énergie utile كنستعملوا هاد E'، يعني la force contre-électromotrice هي E' fois I fois delta T. Alors, بالنسبة ل E' عندي هي 3 فولت، بالنسبة ل I هي 1، بالنسبة ل delta T هي 1 اور. الوغ الا خدمتها بلوغ راه غادي تعطيني هاد لينيرجي بالواتور، الا بغيتها بالجول غنضربها في 3600 وغادي تعطيني هاد لا فالور. بغيت نكتبها بالكيلو جول راه هي يعني غادي نقسمها على 1000. سي لينيرجي ديسيبي بار افي جول. الوغ لينيرجي ديسيبي يعني دبليو، اما كنرمزوا لها بالجي ولا بالتي ار، يعني لينيرجي تيرميك هي اللي كيكون فيها لا ريزيستانس، يعني هي ار بريم fois I au carré fois delta T. Alors R prime هي 8 اوم، بالنسبة ل I هي 1، وبالنسبة ل delta T هي 1 اور. alors هنا نيشان حولتها للسكوند باش تخرج لي هاد l'énergie بالجول. Alors c'est 3, calculer le rendement de l'électrolyseur. Alors قلنا بالنسبة l'électrolyseur ولا les récepteurs بصفة عامة راه le rendement هو l'énergie utile divisé par l'énergie reçue par l'électrolyseur في هذه الحالة. alors بالنسبة l'énergie utile يعني هنا بلا ما نستعمل داك E' على E' plus RI، لأن حنا راه ديجا حسبنا l'énergie utile و l'énergie reçue par هاد l'électrolyseur. alors كنعوضو بلي فالور، l'énergie utile هي هادي، l'énergie reçue هي هادي. راه هنا واخا نستعمل لي زينيرجي بالواتور ماشي مشكل، غير الا استعملت هنا الواتور راه هادي خصها تكون بالواتور لان كنختزلو بلونيتي. استعملت هادي بالجول تكون هادي بالجول، يعني ماشي مشكل تكون عندي بالواتور ونستعملها. ايت ايغال يعني كنلقاوها 0.27، لان غالبا ما هاد لو روندمون كنعبروا عليه بالبورسونتاج يعني 27%. وبنفس الطريقه غادي نتعرفوا على لا ديستريبيسيون، يعني على التوزيع ديال هاد لينيرجي او نيفو دان جينيراتور. الو فاش كنهضروا على ان جينيراتور هو اللي كيعطينا هاد لينيرجي الكتريك عكس لي ريسبتور اللي هما كيستقبلوا هاد لينيرجي الكتريك. الوغ الا بغينا نحسبوا لا طونسيون اونتر لي بورن دان جينيراتور فاش كيعطينا واحد لو كورون الكتريك دانتونسيتي اي، alors UPN هاد la tension entre les bornes du générateur est égale E moins R fois I. شنو كنقصدو بهاد E؟ c'est la force électromotrice du générateur. alors la force électromotrice ولا كنسميوها la tension à vide، يعني فاش كيكون هاد I est égale 0 راه كيكون واحد la tension entre les bornes du générateur. هاد la tension اللي كيكون فاش كتكون I est égale 0 يعني قبل ما يعطينا واحد لو كورون الكتريك كنسميوها لا فورس الكتروموتريس. وبالنسبه لR سي لا ريزيستانس انترن دو جينيراتور، يعني عنده واحد لا ريزيستانس. اما ما كون ما كانش عنده هاد لا ريزيستانس يعني دائما هاد لا طونسيون اللي غادي يعطينا راه كيساوي هاد لا فورس الكتروموتريس ديالو. مي لا هو فاش كيبدا يعطينا هاد لو كورون الكتريك يعني هاد لا طونسيون كيكون صغير على هاد لا فورس الكتروموتريس، لان عنده واحد المقاومه داخليه، عنده واحد لا ريزيستانس انترن. الوغ هذا كنسميوه لا لوا دوم بوغ ان جينيراتور. اذا دابا نتعرفوا على لو بيلون انرجيتيك دان جينيراتور. الوغ اما نتبع الطريقه اللي درت في لو ريسبتور، يعني نكتب لينيرجي فورني بار لو جينيراتور، هاد المره ماشي غوسو مي فورني بار لو جينيراتور هي اي فوا دلتا تي، ونعوض بهاد ليكسبرسيون ديالها. ولا ندير هاد الطريقه هادي ان نكتب UPN هي E moins R fois I ونضرب كل شيء
في I fois delta T. يعني هنايا غادي نضربو I fois delta T. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا هي UPN fois I fois delta T est égal E fois I fois delta T moins R fois I au carré fois delta T. إذا كنردو هاد لو تيرم بالموا لهاد لو كوتي كنلقاو بأن E fois I fois delta T est égal UPN fois I fois delta T plus R fois I au carré fois delta T. Alors بالنسبه لهاد E fois I fois delta T كنسميوها لينيرجي توتال ديال هاد لو جينيراتور لان لو جينيراتور راه ديجا كيحول واحد لا فورم دينيرجي لينيرجي الكتريك. باغ اكزومبل بالنسبه لي بيل راه كيحولوا واحد لينيرجي شيميك لينيرجي الكتريك. الوغ هاد لينيرجي اللي كيتوفر عليها دابا لو جينيراتور واش كامله كتستافد منها لو سيركوي؟ لا، واحد لا بارتي هي اللي كتستافد منها لو سيركوي كنسميها لينيرجي يوتيل، واحد لا بارتي كتضيع يعني سو فورم دينيرجي تيرميك ديسيبي باغ افي جول. لان هاد لو جينيراتور عنده واحد لا ريزيستونس انترن، غير تسمعوا ريزيستونس يعني راه غادي تكون لينيرجي ديسيبي باغ افي جول. الوغ شنو كتكتبوا؟ هاد لينيرجي الكتريك توتال دو جينيراتور الوغ الا بغينا نحسبوها هي او فوا اي فوا دلتا تي. شنو كتساوي؟ كتساوي لينيرجي اوتيل يعني اللي كيعطيها هاد لو جينيراتور لو ريست دو سيركوي. الوغ هي او بي ان فوا اي فوا دلتا تي plus l'énergie thermique dissipée par effet Joule dans un générateur اللي هي R يعني la résistance interne ديال le générateur fois I au carré fois delta T. لو كنرسمو هنايا يعني باش نبينو هاد لي زينيرجي كيفاش كيتوزعوا. يعني هاد لو جينيراتور راه عنده واحد لينيرجي توتال، جزء منها هي اللي كيستافد منها لو سيركوي سي لينيرجي فورني باغ لو جينيراتور، وبطبيعه الحال هي لينيرجي روسو باغ لي ريسبتور اللي كاينين فهاد لو سيركوي بليس واحد لينيرجي اللي كتضيع لنا سي لينيرجي ديسيبي يعني مبدده ضايعه باغ افي جول يعني اللي كتحول لنا لينيرجي تيرميك. اذا نردو البال هنا بالنسبه للينيرجي يوتيل في الحاله ديال لو جينيراتور راه كنخدمو ب يو بي ان، في الحاله ديال لو ريسبتور راه كنخدمو هنايا ب او بريم. يعني ردوا البال لهاد العلاقات باش ما تلفوش بيناتهم لان كاينين بزاف ديال العلاقات وخصكم تضبطوا كل حاجه فيهم. ندوزو دابا لو روندمون دان جينيراتور بحال بالنسبه لو ريسبتور. الوغ لو روندمون هو l'énergie utile divisé par l'énergie totale ديال هاد لو جينيراتور. الوغ بالنسبه l'énergie totale l'énergie utile لا بغينا دابا نعوضو. الوغ l'énergie utile هي UPN fois I fois delta T. بالنسبه l'énergie totale fournie par le générateur هي E fois I fois delta T. الوغ هنا كنختزل بهاد I fois delta T كتعطيني هي UPN divisé par E. لا بغينا نعوضو هاد UPN هي E moins R fois I divisé par E. الوغ هاد E divisé par E هي 1 غتبقى لنا moins R fois I divisé par E. الوغ كتعطينا هاد لو روندمون اما نحسبوه بلي زينيرجي يعني هي لينيرجي اوتيل ديفيزي باغ لينيرجي توتال، ولا بالبويسونس يعني لا بويسونس اوتيل ديال لو جينيراتور ديفيزي باغ لا بويسونس توتال دو جينيراتور، ولا كنخدمو هاد لا ريلاسيون 1 moins R fois I divisé par E يعني كيكونوا عاطينا هاد لا ريزيستانس انترن دو جينيراتور وهاد لا فورس الكتروموتريس دو جينيراتور ونحسبوها بهاد لا ريلاسيون يعني على حسب التمرين المعطيات ديال التمرين اللي عندنا. تندوزو ليكزارسيس دابليكاسيون. الوغ بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس دابليكاسيون اللي كنختار في اللي كيكونوا في الدرس راه دي زيكزارسيس اللي كيكونوا بساط وكيكون فيه واحد التطبيق مباشر لي ريلاسيون اللي شفنا. الوغ لي زيكزارسيس اللي فيهم شويه د الخدمه كنخليهم حتى لا سيري ديكزارسيس. بالنسبه لهاد ليكزارسيس ان جينيراتور دو فورس électromotrice E est égal 6 volts et de résistance interne R est égal 1,5 ohm fournit un courant d'intensité I égale 2 ampères. Question 1. Calculer la puissance totale du générateur. Alors بالنسبه la puissance totale هي E fois I لان l'énergie totale du générateur قلنا هي E fois I fois delta T. إلا بغيتو la puissance غادي تحيدو غير delta T. Alors c'est E fois I. Alors بالنسبه ل E c'est 6 volts، بالنسبه ل I c'est 2 ampères. alors غادي نلقاو c'est 12 watts. 2. Calculer la puissance dissipée par effet Joule. غير تسمعوا effet Joule تذكروا la résistance يعني هذا الترم خص يكون فيه la résistance. alors c'est R
fois I au carré. ما كنديروش هنا دلتا T, c'est la puissance. Alors R, c'est 1,5 ohm. بالنسبة ل I, c'est 2. Alors I au carré, c'est 2 au carré. اللي غادي نلقاو c'est 6 watts. 3. Calculer la puissance utile. Alors بالنسبة la puissance utile, كنستعملوا la tension entre les bornes du générateur. C'est U fois I. Alors حنا ما عندناش la tension entre les bornes du générateur, mais d'après la loi d'Ohm pour un générateur, نقدروا نحسبوها. U هي E moins RI. عاد نضربو في I. Alors دابا نعوضو. E c'est 6 moins R c'est 1,5 fois I c'est 2 وكلشي نضربوه في 2. Alors غادي نلقاو c'est 6 watts. وإلا ما بغيناش نستعملو هاد لا غولاسيون هادي كنعرفو حنا بأن la puissance totale est égale la puissance utile plus la puissance dissipée par effet Joule. Alors إلا بغينا دابا هاد la puissance utile est égale la puissance totale moins la puissance thermique ou la puissance dissipée par effet Joule. Alors هادي راه حسبناها هي 12, هادي c'est 6 وغادي نلقاو c'est 6 watts. 4. Calculer l'énergie fournie par le générateur au circuit pendant 30 minutes de fonctionnement. يعني هادي راه l'énergie اللي كتستافد منها le circuit. يعني c'est l'énergie utile اللي هي U fois I fois delta T. ولا نقدروا نكتبوا هي la puissance utile fois delta T لأن هاد U في I راه هي la puissance utile. حنايا راه ديجا حسبنا la puissance utile يعني نضربها في la durée. Alors la puissance utile هي 6 watts نضربوها في la durée هي 30 minutes. Alors هاد 30 minutes غادي نحولها للسكوند إلا بغينا l'énergie بالجول. Alors غادي نضربها في 60. وبالتالي كنلقى هاد l'énergie utile يعني l'énergie اللي كيعطيها هاد le générateur le reste du circuit. Alors 5. Calculer le rendement du générateur. Alors قلنا بالنسبة le rendement du générateur هي l'énergie utile divisée par l'énergie totale. ولا هي la puissance utile divisée par la puissance totale. Puisque حنايا راه حسبنا هنايا la puissance totale du générateur عندنا la puissance utile. Alors نخدمو دابا ب les puissances. بالنسبة la puissance utile هي 6 watts. بالنسبة la puissance totale هي 12 watts. Alors هاد le rendement c'est 0,5 اللي هو 50%. Alors بالنسبة لهاد لي غولاسيون اللي في هاد الدرس راه ماشي ضروري تحفظوهم كما هما. يعني مثلا بالنسبة لان جينيراتور شنو اللي خاصكم تعقلوا عليه إلا كنا كنخدموا بلي بويسونس. alors la puissance fournie par le générateur راكم كتعرفوها من الدرس اللي فات. alors la puissance fournie اللي كيعطيها لو جينيراتور لو ريست دو سيركوي هي اللي كنسميوها هنايا la puissance utile. alors هي U fois I يعني UPN يعني la tension entre les bornes du générateur. و d'après la loi d'Ohm بالنسبة لو جينيراتور راه هاد U est égal E moins RI. مزيان الا دابا عرفتو غير هادو بجوج راه غتعرفوا لي تيرم الاخرين كاملين لي زينيرجي الاخرين. يعني غادي تجيو تعوضوا هادي هنايا هاد لا بويسونس اوتيل هي او فوا اي يعني عوضتو او بالاكسبرسيون ديالها موان ار فوا اي او كار. الوغ بالنسبه لهاد او في اي هي اللي كنسميوها لينيرجي توتال لان دائما هاد او راه كتكون كبيره على هاد او. alors هاد بي توتال راه كتكون كبيره على هاد لا بويسونس اوتيل. يعني في بي توتال دائما كنخدمو هي او فوا اي. بالنسبه لو تيرم اللي فيه ار راه هو لا بويسونس ديسيبي باغ افي جول ولا لا بويسونس تيرميك. اما بالنسبه لي ريسبتور راكم كتعرفوا تحسبوا لا بويسونس غوسي باغ ان ريسبتور هي لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لو ريسبتور فوا لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في لو ريسبتور. وبالنسبه لا لوا دوم يعني بالنسبه لواحد لو ريسبتور U est égal E prime plus alors هنا plus R prime fois I. alors الا بغيتو تعرفوا لي بويسونس دابا الاخرين غادي تعوضوا هاد U بالاكسبرسيون ديالها. يعني لا بويسونس reçue est égal E prime fois I plus R prime fois I au carré. هاد لو تيرم اللي فيه لا ريزيستانس راه هو لا بويسونس dissipé par effet Joule ou la puissance thermique. بالنسبة ل E' fois I هذا اللي بقى c'est la puissance utile
وبالتالي كتلقاو بان لا puissance reçue est égale la puissance utile plus la puissance dissipée par effet joule. وكتعرفوا حتى لي زيكسبرسيون ديالو، يعني انطلاقا من غير هاد لي ريلاسيون بجوج. يعني نتوما عقلوا على هادو بجوج بالنسبه للريسبتور وهادو بجوج بالنسبه للان جينيراتور.